شاء الله تبارك الله. شوفوا كيف اكوام البرد ومن هناك السقف. ما شاء الله جنوب رجال الماء. يا سلام. اوه اله الا البرد. صارت باحجام كبيره. يا سلام برد. اسمع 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 شو البرد. يا لطيف يا لطيف. قضية تتشاف اليوم من العيال الثقيل. سلامات هذه دي غزال الشهر. اليوم نرجع على 13 دقيقة. دقيقة 10 دقائق. الله تحرك والله. تبارك الرحمن إن شاء الله إنها بداية الخير. قرب اليتيم ما شاء الله. تبارك الله. شوف الطاير اليوم الأربعاء 13 أغسطس 2025. تصوير